السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. جاكم مقطع جديد هو عن Sky. انتظرني، خليني اقدم انا مقدمته. السلام عليكم حبايبي، كنت معكم فيديو جديد من قناة عراقي Gamer. طبعا اليوم الفيديو survival game الحلقة 11 11 11 survival game يوم 11 11. انا noob. والله. بالنسبة لي انا noob. يلا. انا noob عندك والله العظيم. ها. شوف، انا اطير، ما ادري ليش. هذا ما شنو سالفته، من الصبح انا جاي العب ولهسه هو. عوفه عوفه عوفه. والله ما شنو سالفته، مدقلي خطير مثل. وكاد تدس علي دخل ال game، أنا شلون؟ يلا انا طاير. وينك وينك؟ تعال. طاير انا. وينك؟ انا نزلت نزلت، يلا يم البوابة، يلا. وين؟ يلا. هاكر. يا شباب، ندخل game ونرجع لكم. هذا هو عراقي Gamer، لان هو تو بديت انا، استني استني، فتح. مسح ماينكرافت ورجعها، يعني صار عنده lag كلش قوي، فراح سكنه مسجل حساب Xbox فاسمه موجود. yep. فما بي يعني يقول يدخل، يلا عادي. يلا هسه نروح ورا ورا. وين؟ نعم. ليه ده هناك؟ إيه، يلا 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 يلا. يلا خلينا نبدي. اركض اركض. بعد. اركض اركض اركض، بدا بدا، راح يبدي راح يبدي، بدا بدا. ما جاي اشوف شي بعده، ما حمل عندي يا الله. تعال تعال، ورا ورا، بس تلقى chest تفتحه، تقاسمني اياه، مو تاخذه بس لك. طبعاً. chest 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 chest، مو تاخذه لك لي. يلا. اخذ. الله. هاك، تعال يلا، بقت لك. اخذ ستيكات ستيكات احتاج. وين ال chest؟ chest chest وين؟ تعال، وينك عراقي؟ اها. وينك عراقي؟ عراقي Gamers. تعال. أنا عراقي. ويني؟ تريد meat؟ يا هذا لقيت بعد صندوق. وينك انت؟ انا قاعد هنا، أنا ما شلون تلقاني. شلون راح ندعس هسه انا؟ حلبس دروعي. والله راح يعدمني هذا. okay، هذا انت. تعال، قل لك انا يا لون. انت احمر وانا اخضر. يا مو team والله، شو احنا team. ايه. يلا يلا، تعال تعال تعال، احنا يعني يا لا لا لا، وراي واحد خرب، والله راح يطير ال game. تعال تعال، كتله. وراك واحد، الفزعة يا اخوي. بس طقه واحده، طقه واحده. لا لا لا، عندك diamond، عندك diamond. والله العظيم hacker باكس diamond. جاي وراي. عشان- هذا الشيء. عشان- براسه براسه. جايين وراي يا شباب. براسه براسه. متت متت انا. براسه، صبر. يلا شباب، متت. يلا شباب، ندخل game ونرجع لكم. يلا شباب، راح يبدي ال game. ولكم يا 3 2 1. واحد، ولا ورا ورا ورا، منا منا، تعال ورا تعال، دير بالك ترى ماكو مكان يطيح هذا منا انا. صار جاي جاي. شباب، ما بعده ما حمل عندي، خايف اطيح. تعال تعال ورا. هذاك هو ورا. عراقي Gamer. إيه، chest chest chest. يمشي يمشي، ها chest. شباب، يخبل هذا ال map، يعني لاعبه مره واحده بس، هاي المره الثانيه. تدرون شباب، ولا مرة لاعبه والله العظيم. شكله حلو، انا خايف ينبهني بعدين. بدون Oh my God، شيء. شنو هاي انا؟ كل شيء ماكو ترى، دير بالك. طيح جوا، يلا تعال تعال تعال، جوا جوا جوا. وين طحت؟ نانه نانه. وين طيح روحك؟ جوا بالماي؟ مو جوا، ماكو ما، تعال تعال، وينك انت؟ وانت تعال تعال، تقدم تقدم، ارجع، مو منا مو منا. ها منا، ها منا. ما اي منا. شنو حمار بقدك انا عمو؟ تعال اذب روحك منا، وانا جاي اشوف انت سهل. يلا يلا يلا. اذا بروحي. اي، على هذا المكان. اخ. بعدين على هذا المكان، خايف اموت، بس اموت، يلا يلا. وين؟ تعال. شلون انا منقلب وي. تموت. متت متت متت، ميت انا. تعال شيلها، تعال ساعدني، تعال ساعدني، علقت. انا همين. شباب، اكثر شيء اكرهه ب survival game اعلق بين الاشياء، تجون تدحسوني. تعال ساعدني، انت ما ملقلق حيل. شو؟ حيل حيل، يستاهل. وش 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 يعني انا اخسر بهاي السهولة؟ يا ليل. ادخل game وارجع لكم. وانا هم. لا. لكن نكون وصلنا لنهاية المقطع، like، subscribe، شارك في قناتي، ويلا مع السلامة.